اناره جديده من الصفراء ولات البيضاء، لو موان دو سالتي. ما قلناش رانا مدينه نظيفه، ولكن اوني لي موان سال، وان شاء الله نروحوا للمدينه، نوصلوا المدينه نظيفه، كما يقولوا الارصفه تعاود من دار وجديد. حتى ميم لو كابلاج اللي كان في السماء كان يبان اللي اغريسيف، زدنا يا يو لونفيسمون دي ريزو. ولكن ليومنا هذا بعض كاين وزاره التجاره ليومنا هذا مازال ما استجبتش فيما يخص هذا المشروع. خاش وزاره التجاره راهي من نجمو نقولوا لو بروميي ريسبونسابل في هذا الشيء هذا. خاش مسؤول الاول. خاش حنا ما نجموش نحتموا للتاجر باش يحل حتى ل 12 تاع الليل ولا 2 تاع الصباح. ما نجموش اغلب المحلات راهي تغلق حوالي الساعه السادسه او السابعه. ربما وين يكمن المشاهد ولا المتابع ولا القاطن؟ يعني هذا المشروع يخص ماشي فقط الجزائر، ماهوش فقط العاصمه، ماهوش فقط العاصمه، الجزائر الكبرى. نهضروا بالجزائر نبداو بالعاصمه هكا، بدينا بالجزائر الوسطى. لكن وين يعني كنت تشخص الاسباب مباشره؟ الاسباب هي اللي تخلي التجار يغلقوا، تخلي المحلات يغلقوا. هي الاسباب اليوم راهي اسباب. ما عندنا مشكل ذهنيات فيما يخص التجار. نعم. التجار اليوم على مستوى الشوارع الرئيسيه الموجوده على مستوى الجزائر الوسطى، نجمو نقولوا كما العربي بن مهيدين، زيروت يوسف، صلاح حسين، ديدوش مراد، علي بومنجل، هذوما كامل يلفي لو بلا لا جورني. ملي يفتح على 9 تاع الصباح داير 9 باش يفتح، ويغلق على 5 6. علاش؟ باسكو يلفي لو بلان دو لا كاش. هو عنده هو اليوم يفتح ويلفي كما نقولوا لو كليون كاين. بالك لو كان نروحوا نسمعوه هو يعطينا هو كذلك اسباب اخرى. ينجم يقول الزبون متوفر يعني في الليل. هي شوف، الامن متوفر، الترونسبور متوفر، ولكن اني نقول لك التاجر من عندنا معاه مشكل ذهنيات. سيكو التاجر اولا ما يسكنش هنا في العاصمه، يسكن في بليده ولا في مديه ولا في ولايه تيزيبزو او كاري هنايا. التاجر في الجزائر العاصمه عنده في راسه يدخل دراهم، ما على بال ما يديرش في بالو لو فونكسيونمون دو لا كابيتال، ولا ما يخممش باللي كاين سواح، كاين ناس تجي في الليل. يعني ثقافه، عندنا المطار لازم الليل تكون والنهار، دونك لازم تكون ثقافه. وثانيا انا قريت بعض المشاريع باش وين انطلقت هذه المدينه لا تنام كما تونس كما مصر كما المغرب، هما بداوا بالقانون الردعي. هي لا بي ان لا فوتي اون لوا وين دارت بارابور ريجيست كوميرس، جميع ريجيست كوميرس، ماشي كل المحلات اللي موجوده، بعض الشوارع الرئيسيه. احنا مازال هذا هو المشكل اللي بقى لنا. كاين نقطه فقط، اسمحي لي فقط حبيبه، النقطه اللي تأرق، ربما تأرقني انا، تأرقك انت، ربما حتى رئيس البلديه تأرقوا، وتأرق كذلك المواطن، هو موقف السيارات. يعني كامل اللي راهم يتبعوا فينا ما كاش وين يقاريو. هذا مشكل. هي حقيقة هذا كاين مشكل، ونزيدوا نروحوا للتوج والمشكل الذهنيات. ما كاش منزلوا الحمد لله في الجزائر ما تلقايش 2 3 فيكول، وحنا كي نخرجوا من ديارنا نخرجوا كامل كل واحد بطوموبيلته. وحنا ثاني كانت الجي نيتي با كونسي بور 4 مليون دابيتون. وقت فرنسا اللي بناتها باش تقعد هنا في باش تقعد هنا في الجزائر. دونك كي راحت حنا اون دي زالجيريان، il y a eu une surpopulation. Il y a eu des grands projets du président de la République اللي راهم راكم تشوفوا كيما رانا لحقنا بريسك 40,000 لوجمون ديستريبيي بار لا ولايه دالجي. هادو كامل لا بوبولاسيون سي ميتامورفوزي، كبرت بزاف وصلنا مانون ديباسي لي 4 مليون دابيتون. لي 4 مليون دابيتون نجم نقول لك 50% كامل عندهم طوموبيلات بصحتهم. سي ان بون سين بور لي زالجيريان. مي ولكن ثاني عندنا مشكل ذهنيات. وين هاو اليوم كاين لو مترو، كاين لوتيسا، كاين لي تاكسي، لو مترو سيرتو لو مترو راهو معين حاجه. دونك انا كيما نشوف لازم نجتنبوا هاد السيارات، لازم نجتنبوا لو فيكول دو كوتي، ننجموا نروحوا ونلقاو. انت تتخلى مسيو يعني سيد بطاش، انت تتخلى على السيارة. نمشي ابي غير كي جيت اليوم لعندكم راني جبت الطوموبيل، سينون نسكن في الكاديكس نجي حابط البلديتي ابي، ومن داك جو ديبلاس بالموطو. نعم. باسكو يا ترو سيركيلاسيون، لقيت لها الحل نركب في الموطو. دونك هذا الشيء هذا كامل جو كروا باش نوصلوا ان شاء الله. واني مقنع يجي نهار وين نوصلوا
لو كان تريح وزاره التجاره ووزاره السياحه والولايات العاصمه ولايه العاصمه وبعض البلديات على مستوى الجزائر الوسطى ويديروا لجنه اللي تخمم باش دير اون لوا، لازم دير قانون ردعي باش ان شاء الله نروحوا المدينه مقترحات الوزاره الوصيه. بكري انا نشفى ان بولونجي باش يدي ان كونجي لازم يدوموندي البلديه باش يدي ان كونجي. ان فيلغانيزاتور سي با نورمال كون اليوم انا نشوفوا في بولفار 5 نلقاو فيلغانيزاتور اون بلان بولفار 5 سي با نورمال. دونك هذا الشيء هذا اللي يخلي هذه المؤسسات تاع الدوله كيما السي ان ار سي كيما الريجيست كوميرس اللي عزلوا البلديات اي سي اون ايرور. كيما نقولوا رانا في ديدوش مراد، اليوم انا نشوفوا ديدوش مراد كاين حوانت بيان سور سي دي ماغازان، لا بلوبار دي ماغازان ديباسي 140 كيما يقولوا متر مربع. دونك اليوم الشيوخ ماتوا الله يرحمهم، دونك الدراري يقسموا ولاو لي كرون ماغازان كيفون. هذاك هو لو شارم دي بولفار، راهم يتقسموا على 3 على 4 في فرنسا دانتيردي يا ان ستاتيو بارتيكولي. دونك هذا الشيء هذا اليوم لحقنا وين نشوفوا في ديدوش مراد يتنباع داخل الحانوت يتنباع كاوكاو البنت داق اللاتاي. اي با اوني اون تران دو كاشي كيما يقولوا لي بولفار تاعنا، لي بولفار تاعنا اوني اون تران دو كاشي لافنير دو لا كابيتال دالجي. مي ولا كتب ربي ان شاء الله. انا جي كالك انفورماسيون مع وزاره الداخليه والجمعيات المحليه والتهيئات العمرانيه سي كو انا رايحين ان ستاتيو بارتيكولي دو لا ولايه دالجي. جو كروا بارتير دو سلا ننجموا ان شاء الله نوصلوا ثاني الجزائر لا تنام. وقتاش تكون الجزائر لا تنام؟ قلت في لازم يكون فيه وقت، هاي 6 سنين ومازال الجزائر تنام. شو هذا الوقت هذا سي اون كيستيون كما يقولوا راهي في محلها، قضيه وقت. انا كرئيس بلديه راني مقنع بهذا المشروع. الوقت لين كما يقولوا الوقت اللي لازم يكون باش نوصل الجزائر لا تنام، يبقى لازم نكمل وما لازمش نفشل. مي لو كان انا نقول لك سي لو مينيستير دو توريزم لو مينيستير دو كوميرس يتقنعوا 50% كيما متقنعه بلديه الجزائر الوسطى كيما متقنعين المواطنين اللي هم يقول لك سي با نورمال على 6 مغلوقه الجزائر، سي با نورمال على 10 لوتيل إل فيرم سي بورت. واليوم رانا نقولوا رانا نشوفوا السواح جايين دي كات كيما يقولوا ان بو بارتو في لو موند. انا نشوف راني نمشي ابي الور لو فوندرودي الجمعه للناس كامل عندنا ثقافه تاع جزائريين ورانا مسلمين الناس تروح للجوامع. كي تشوفي ديدوش مراد في السخانه كيما هذه دي توريست يمشوا ابي راهم في جاردان بيروت راهم في صوفيا، يبان سي ان بليزير سي ان انكوراجمون. اي ابارتير دو سلا نورمالمون نريحوا في طابله سي اوني دي كومي دو ليطا من المحل حتى الوزاره نريحوا نلقاو حل. on peut présenter un projet لابيان وين ان شاء الله يكون قانون ردعي والجزائر لا تنام تولي كما كانت بكري اون لي زاني 90. سيد بطاش، ركزت في حديثك كثيرا على المحلات التجاريه وساعات غلقها وساعات فتحها، لكن السائح الجزائري او المواطن لما يدور في العاصمه بحاجه ايضا الى وسائل للترفيه. احنا كما نشوفوا نورمالمون الميدان مش بالضروره ان يروح المحل تجاري يتكلم. اليوم عندنا شو ماشي غير ترفيه، عندنا اليوم عندنا واجهه نقول لك الجزائر البيضاء تبان الناس تجي تشوف لي زيترونجي سيرتو لي فرونسي ليومنا هذا ماهمش مقنعين باللي راحوا من البلاد هذه، هم يجوا يشوفوا في لي موتيف باسكو نهار جاو ما كانوش معولين يوليوا لبلادهم. الحمد لله رانا في بلاد مستقله. اليوم عندنا اناره عموميه ان اكليراج دومبيونس جديد من اناره صفراء ولينا البيضاء. عندنا لي جاردان تاعنا كيما حديقه صوفيا راهي مهيئه 100% افيك اون راديو. انا مازال ما شفتش ان جاردان اون اوروب جي بوكو فواياجي ما شفتش ان جاردان يقعد سورتو لو تروازيام اج خاصنا نخموا لهذا الشيوخ اللي عندنا لي ريتريت يريح ويسمع لا راديو ناسيونال. ما شفتش انا ما شفتش ان جاردان اللي يفتح 24 سور 24 في سمانه كومبلي. في فرنسا يا دي ريبتوري تغلق الجاردان، احنا ماناش نغلقوهم. دونك سي خدامين زياده وسي دو لارجو. احنا ما نحبوش نقارنوا دائما بفرنسا بطاش، احنا ماناش نقارنوا. لكن كلمه حبيت نقولها احنا واش قلت لك الاخ الجزائر كلمه نقولوا توجور فرنسا هي اللي دارت اللي تفعلوا هي اللي طبعا كلمه فقط نقولها سيد بطاش رئيس البلديه انه مام حبيبه يعني توافقيني الجزائر العاصمه خاصة ربما المنطقة اللي هو رئيس بلدية فيها لو نضع يعني مقاربة قبل وبعد يعني تحسنت كثير. يعني نكونوا صريحين جدا، تحسنت كثير، فيه مرافق احسن من اللي كانت يعني
صراحه. حقيقة علاش هذه مجهودات ماهوش تاع رئيس بلدية برك الجزائر الوسطى، هذا نجمنا اليوم نكد عليه سي دوماج ماناش نديرو ما درناش ترويج فيما يخص لو بلان استراتيجيك د لا ولاية دالجي اللي سينياه لو بريزيدون لا ريبوبليك. سي كو اليوم عندنا كي ندخلوا من الايروبور كي نحبطوا نجوزوا لافيون نلحقوا الايروبور ما كاش لو بيدونفيل. ان دو كي نجو جا خارجين من الايروبور الجي اليوم انا نشوفوا الورد، انا نشوفوا دي جي دو، انا نشوفوا واجهه بحريه شابه اللي كانت بكري غير لو كابل، غير كما يقولوا لو باربلي، غير الحدايد، غير كما يقولوا المحيط كان اغريسيف. اليوم عندنا كومام نفتخروا، عندنا جزائر بيضاء وعندنا اون كابيتال، مي سا نونبيش با نزيدوا نكملوها، مازال اونكور دي زيفور، مازال ما خدم. لكن المتجول في شوارع العاصمه يشوف انه كثير من الورشات لا تزال مفتوحه مثلا من اجل الترميم او طلاء العمارات. اي سي نورمال. درك احنا لازم نروحوا لاين كابيتال كما يقولوا اين كابيتال بروبر، لازم نروحوا اين كابيتال دي كابيتال دي موند. سيرتو كي لو روتور دو توريزم الحمد لله فيما يخص بلادنا راهي تتنعم ويبعد العين علينا في امن وامان الحمد لله في الجيري تو طونتيير. الوغ سيرتو لا ولايه دالجي. دونك هذا الشيء هذاك لازم ورشات كبار تفتحوا، ورشات كبار كيما لا ريابيليتاسيون راهي سي دي شونتي. سي دي شونتي بيان سور. لو شونتي هذا كما يقولوا المواطن ماهوش ما يخلص حتى دارو اللي كانت توزن مليار تسوى مليار و500 بالترميم بلاسونسور تاعو 100%، الباب، لا كاج ديسكالي، لا بواطولات، السطح، لا بارابول كوليكتيف. ميم لا بارابول كوليكتيف اللي بري اون شارج سور لو دو دو ليطا، سور لو دو دو ليطا. دونك هذا الشيء هذا يخلي دارو اليوم اللي كانت مليار غدوه تولي 3 ملاير، تطلع في القيمه تاعها. دونك حنا رانا نزيدوا نانستاليو لي سانديك بور لا بريزون شارج باش ان شاء الله نوعيو المواطن تولي عنده باب مغلوقه، يكون ان انترفون، يكون ان كونسيرج، يكون ان جيستيون ديموبل. باسكو هذه العمارات هذو لازم نحافظوا عليهم. اليوم راهي خرجت الدوله اي كومبري البلديه الجزائر الوسطى يتساهم في ترميم هذه العمارات، دونك لازم حنا نحافظوا عليهم. ثاني هذه العمارات هذو مازال بوكو ترافاي باسكو ميم لي كارتي بوبولير كيما كاديكس، موزاوي، بالليلي هذو يل فون اتر ريابيليتي، لا يترمموا كيما ترمموا الشوارع الرئيسيه. دونك هذا الشيء هذا كامل اللي نجموا نروحوا. ولو كان نريح يعني نقول لك لازم نتقنعوا بالجزائر لا تنام. الجزائر اللي كانت بعد افون لي زاني 90 كانت لا تنام حقيقه، كاين دي كوميرسون، كاين دي ريستورون. دونك هذاك الوقت سيتي فري، سيتي مونتاليتي اكسيتيرا. مي ديزون دي تيروريزم هذا هو اللي خلانا اليوم رانا مازلنا نغلقوا ديارنا الحوان تاعنا على البكري. يعني كرون ترافاي كي ايتي فيه، نحينا التندات، نحينا لي راجو، جميع لي داميترا في التروطوار اللي يسال فيها المواطن رجعناه لبلاصتو. دونك بقات حاجه واحده، بقى قانون رضعي. ولكن لو كان نديروا تضافر الجهود كذلك بيان سور. كاين لانيماسيون في الليل، هاو نهضروا برك على ليكرونجيون تاع لا كوب دي موند. بالامس شهدنا، نعم بالامس شهدنا حتى البارح نديروا 6000 7000 10000 بيرسون ما يضربوا بيناتهم، ما كان كلام الفاشح، ما كان حتى حاجه. لي امباسادور دي ان امباسادور دو ليترونجي اللي اليوم ولا يريح فوق كرسي في لا كروند بوست يشوف ويعيش لومبيونس، سي با فاسيل باش ترجع هذا الشيء هذا كامل اللي كان غاب علينا بوندون 10 الخوف اللي كنا نخافوا، الموت اللي كان الناس اللي كانت تموت. اليوم الامباسادور البارح استقبلت 4 امباسادور وقاعدين يضحكوا ويشوفوا الماتش مع لي زالجيريان. اي بان سي ان اكسبلوا. هذا الشيء هذا لازم نثمنوه. هذا الشيء هذا لازم نحاذروا عليه باسكو اكتسبناه من دار جديد. دونك لازم نريحوا باش نروحوا الجزائر لا تنام. سي طري فاسيل، لازم نريحوا. ديجا لوتيل وعلاش يغلق ان اوتيل؟ يغلق على 10 تاع الليل. الور انا كي نجيك من ام البواقي ولا متيزيوزو وين نرقد؟ واللوتيل طبطبي له يقول لك صاي ممنوع، روح لا بوليس. سي با نورمال. اون دوا انفورماتيزي لي زوتيل اون كونيكسيون بلا فيبروبتيك مع لا بوليس كيما فرنسا. سي لا ميم شوز، سي لا نوفيل تكنولوجي. دركا ما بقاش ستيلو، بقى اللابتوب ولا لا تكنولوجي انفورماتيك. دونك هذا الشيء هذا سي ان غرون بروبليم. لي كافيتيريا يتفتحوا في الليل. درك اليوم لحقنا الحمد لله دي فامي يريحوا في لي تيراس دالجي. كانت بالجمعه برك ما كانوا ابسون. اليوم لحقنا جبناهم قنعناهم باسكو هادو مواطنين توعي، قنعتهم وين يفتحوا بالجمعه لي تيراس تاعهم. مي حاجه واحده اخرى، ان كوميرسون نروح نهضر معاه يقول لي انت شكون؟ رئيس بلديه. انا خاطيك وخاطيني، انا يهضر معايا تهضر معايا وزاره التجاره اللي ممثله بلا سي ان ار سي ولا لا دي سي بي.
دونك هذا الشيء هذا اللي خلاني هذه النقطه هذه اللي خلاتنا مازالنا 6 ابري النداءات اللي درت التعليمات تاع وزير الاول انذاك اللي مد تعليمات بعض في رايك المواطن الجزائري يفهم غير بالاجراءات الردعيه اذا كان سي دوماج. نعم المواطن الجزائري اليوم على ما حسب ما نشوفوا يفهم غير بالاجراءات الردعيه. لازم لا سنتور سيكوريتي ماشي فقط لا ربما ماشي لا هو قال ماشي فقط الاجراءات الردعيه وكذلك تضافر جهود الجهات كلها الوزارات كلها لازم يكون فيه قانون يكون مقنن كامل نلقاو ما كاش باش ننتقلوا لمرحله جديده لهنا ونجسدوها يعني لازم تضافر جهود الجميع. نعم نعم. على ذكرك الشاشات العملاقه سيد بطاشي اذا كان ممكن تحدثنا على برنامجك خلال صيف 2018. هي فيما يخص ما نقولوش مش نقول غير الشاشه العملاقه، فيما يخص البرنامج الثقافي ولا الترفيهي على مستوى الجزائر العاصمه ان شاء الله انا رايحين ننطلقوا في بعض في نضبطوا امورنا في برنامج ان شاء الله هالسمانه هذه فيما يخص كاين ديزاكتيفيتي كولتوريل خاصه في الساحات العموميه. لي صال سينما الحمد لله رانا كل خميس عندنا كما يقال قاعة سينما قاعة تاع المسرح البلدي على مستوى الجزائر الوسطى اللي الحمد لله عنده اون بروغراماسيون تاع جودي فوندرودي سامدي وبثلاثه الدراري صغار. اليوم رانا اون فاكونس دونك ثلاثه قصيناها ولينا نديروا لهم دي فيلم الناس دي غالا. عندنا ثاني كاين وين كاين اصحاب الناس تاع الحرفيين لي زارتيزون ان شاء الله بدينا في ديدو شمورة السمانه الجايه رايحه تعمل كامل في الشارع او ساحه اودا والبريد المركزي. هادو ثاني يديروا حيويه في الليل وهذا الشيء هذا اللي يسحقوه السياح اللي يجونا من برا السائح اللي يجينا من برا. عندنا ديزاكتيفيتي داخل اللي جا كما كل الحدائق العموميه على مستوى الجزائر الوسطى رانا رممناها راهي مفتوحه ونظيفه الحمد لله اللي اوكوبي بار لي فامي. دونك كاين برنامج ترفيهي للاطفال ولا دي بتي غالا خاصه نوكتورن في الليل خاصه كيما حديقه الحريه اللي ما عندناش بزاف مختا دشنت مع دولي ولايه العاصمه. دونك هادو ما كامل ان شاء الله انا رايحين نضبطوا امورنا في برنامج مقنن في برنامج مضبوط ونوزعوه ان شاء الله اللي ان شاء الله يكون البرنامج الاول نمدوه ان شاء الله للشروق مورنينغ باش ان شاء الله يا رب ان شاء الله تعاوننا في الترويج. عندي سؤال إذا كان ممكن سيد بطاش، هل هناك يعني مدينة نموذجية يقتدي بها رئيس البلدية في أجل تحويل الجزائر والجزائر الوسطى إلى هذا شبيهة بهذا المدينة؟ شو احنا عندنا ان كابيتال يعني نقول لك بتاتر نشبهها بعض المدن على مستوى كما يقولوا نيس كما نيس عندنا الواجهه البحريه كاين واجهه البحريه تاع نيس كيما احنا لا الجي. دونك هادو ما داروا مجهودات كما يقولوا لحقوا وصلوا دخلوا في المشروع تاع المدينه الذكيه. احنا هذا وين بدينا درنا سيمينار درنا كما يقولوا مع والي ولايه العاصمه حوالي عندها واحد 15 يوم درنا ان غران اسامبلمون سورتو تاع لي جون الجيريان برودكتيف تاع سورتو ماتيير انفورماتيك تاع لا فيل انتيليجونت. اليوم وثاني ما كاين وزاره الداخليه والجماعات المحليه يدير مجهودات جباره في البلديات كما حنايا انا رايحين ان شاء الله ا بي سي لا اي كومون انفورماتيزي لا كومون. دونك الانسان يجي نهار وين المواطن ما يجيش للبلديه يروح الكيشي يونيك اللي ما عندوش كما يقولوا لابتوب ولا يخرج من داره مي اللي عنده اللي ما عندوش يجينا البلديه. دونك كل ملفات خاصه اليوميه ولا المشاكل اليوميه اللي يعانيها المواطن ما يجيش للبلديه وما يتحككش مع لو ديريكتور ولا يحوس عليه. دونك تكون عن بعد. فيما يخص المدينه الذكيه كاين برنامج اللي يتسطروا ولايه العاصمه وان شاء الله وبدا ينطلق على في بعض البلديات وان شاء الله نكونوا حنايا كبلد الجزائر الوسطى من الاوائل ان شاء الله في هذا التطبيق البرنامج اللي باش نروحوا المدينه الذكيه. ولكن لو كان نكون انا نقول لك لو كان يكون مجهود كل مجهودات فيما يخص هذا نقول لك المعنيين بالامر تاع باش اللي راهم مقنعين باش نروحوا المدينه الذكيه باش نروحوا عين كابيتال دي كابيتال دي موند. والله غير من على عامين نجموا تكون عندنا واجهه بحريه تكون عندنا اون كابيتال نفتخروا بها. باسكو علاش كاين ان بلان استراتيجيك لا ولايه دالجي اللي راهو 2019 2025 و 2029 هذا الشيء هذا كامل ينجم
اني نقول لك انا راني نشوفه عندي ان سي دي تاعو، راني نشوفه في الدار، راني نشوفه في البيرو، يبان كي نقول لك لا كابيتال دالجي تتبدل نجم نقول لك باريسك 90% كيما راهي درك. نعم، كان فيه تخصيص غلاف مالي يقدر ب 365 مليار دينار من أجل إعادة تهيئة المحيط وترميم العمارات. هل تم صرف الغلاف المالي هذا؟ وإذا كان ممكن ماذا تبقى منه؟ هي فيما يخص هذا الترميم اللي انطلق في الجزائر، خاصة نقولوا الجزائر الوسطى، هي راهي نجمو نقولوا 16 بلدية راهي معنية بالأمر. هي شوارع رئيسية قامت بهم ولاية العاصمة. مي الشوارع الاستثنائيه لي رو سكوندير كيما الشوارع اللي كاين في لاري دو لا ليبرتي، هادو الشوارع اللي كاين مور البلديه، مور ديدوش موراد، هادو لي كارتي بوبولير، هادو على عاتق البلديه. باسكو انا نهار جيت في 2012 شفت باللي عندنا مشكل تاع محيط، عندنا مشكل تاع سكن، وعندنا مشكل تاع تهيئه العمرانيه في لا ريابيليتاسيون دي زيموبل. دونك انطلقت في هذه الثلاث نقطات وين خصصنا غلاف مالي، وكانت الحمد لله انذاك المجلس واليوم المجلس مازال مقنع بهذا البرنامج تاع تهيئه كل العمارات الجزائر الوسطى. دونك انا اوني اون تران دو ديليبيري دو لارجون كيما كي قلت لها لو مونطون مليار دو سنتيم، وين اليوم عندنا بعض المشاكل مع لو كونترولور فينونسي، المراقب المالي. اليوم ان شاء الله كي قلت جبتيها لي اليوم كي نخرج منا نروح نشوف ان شاء الله، نتصل مع مدير الماليه تاع ولايه العاصمه باش نلقاو الحل بور ديبلوكي سيت ارجون، سورتو هاد الدراهم هادو، خاش كيما الحي العتيق طونجين راني مديت له 155 مليار وحده برك، راهي العمليه راهي بريسك 50%، ولكن لقينا بعض المشاكل خاصه فيما يخص بعض العائلات لازم نخرجوهم باش نخدموا لهم لاكاج ديسكاليا خاش نريبوها. دونك كاين زوج عمارات على مستوى الجزائر، 5 مراسقه و14 احمد شايب، هذوما بداوهم له البارح لي زونتربريز باش نعاودوهم ونديروا اوبيراسيون تيروار باش ما نقلقوش المواطن، ما نديرولوش سلم يولي يطلع لدارو. دونك نخرجوه من دارو ندخلوه للعماره دار كما يقولوا كما دارو سي لا ميم شوز، اون اتوندون لا ريابيليتاسيون يولي المسكن تاعو. كاين ثاني الحي كما نقولوا بالليلي اللي وعدتهم شحال مخطره، والبرنامج مشى وين الغلاف المالي كان مخصص مع ولايه العاصمه. اليوم هذا الغلاف المالي راسلنا ولايه العاصمه باش ناخذوا على عاتقنا هذه الاحياء هذه، وان شاء الله منا على 10 ايام يكون مجلس بلدي وين ان شاء الله نزيدوا ندعموا هذا البرنامج باش كل الوعود اللي مديناهم للمواطن، خاصه اني نقول لك هذه الاحياء كما لا ريميلوستاني، الحي العتيق تاع لاوكاس باد دبيح شريف بن عيسى بالليلي موزاوي بيرات، هادو كامل لازم نهيئوهم باسكو لو طو دو فيتوستي العمارات اللي عيانين بزاف سي راهم موجودين في هذه الاحياء العتيقه وين انا ديجا اولا نقطه نتم وغيور على بلديتي، وخاصه اليوم الاولويه نخليها ان شاء الله الاحياء الشعبيه هذه، خاش اليوم عندنا مشكل حوالي عندنا 50% من مشاكل تاع البلديه تاع سكن، وان شاء الله ولي ولايه العاصمه راح نراسلوه باش يشوف العائلات لي زالجيروا اللي مضيقين لهم يعيشوا ب 12 نفس حتى 18 نفس تاع 3 عائلات في منزل واحد، وعندنا لا ريابيليتاسيون اللي باذن الله انا رايحين ندعموها باش ان شاء الله نكونوا كل احياء شعبيه مع شوارع رئيسيه يكونوا جزائر وحده وجزائر وسطى واحده. هل يمكن رغم هذا الغلاف المالي ورغم المجهودات اللي قمتوا بها سيد بطاش، هل يمكننا اليوم نتحدث على عمارات قديمة في حاجة إلى تهديم وسكنات شاغرة؟ إذا كان ممكن بلغة الأرقام. هي هذا كما يقولوا المنازل الشاغرة، اللي كي تقول المنازل الشاغرة، احنا عندنا حوالي 300 حتى 500 منزل شاغر على مستوى الجزائر الوسطى. هذوما الناس اللي عندهم ديور سي دي لوجمون سكوندير، او ساكن في فرنسا ولا ساكن ايور وعنده دارو في الجزائر مغلوقه. هذا مشكل واحد اللي عندنا ثاني في الجزائر الوسطى. من المحلات التجاريه عندنا حوالي 80 محل هذه في الشوارع برك الرئيسيه اللي راهي مغلوقه.
باسكو مواليها ما كاش هما عندهم حوانت في جهه واحده اخرى وهذيك زياده. على ما تصرفتوش، على ما اتخذتوش قرارات. نعم، على ما اتخذتوش قرارات بشان هذه المحلات. هذه هي الصلاحيات اللي ما عندوش برئيس البلديه كما الجزائر لا تنام سي لا ميم شوز. لحقنا لا ليميت ما نجموش نزيدوا، لازم تدخل الوصيه المعنيه، لازم يدخلوا معنا. دونك فيما يخص العمارات المهدده بالانهيار، عندنا بعض العمارات في خانه كما يقولوا مصنفه كما يقولوا الاورانج، مازال ما لحقتش الروج. هذوما ان شاء الله لو كان نتسرعوا باش ان شاء الله نعاودوا ترميمهم اون بو لي سوفي، باسكو اليوم لازم في لا ريابيليتاسيون با لا ديموليسيون، خاطر تجميع حي على مستوى الجزائر الوسطى عنده تاريخ. اذا كان ممكن عدد هذه العمارات المعنيه يعني اللي مهدده من انهيار اللي في الخانات اورانج عندنا 3 برك. نعم. كسؤال ختامي زميلتي حبيبه، ننتقل من الشأن المحلي إلى الشأن السياسي إذا كان ممكن. سيد بطاش، إذا كان ممكن نعرف هل أنت لازلت على اتصال مع عمارة بن يونس رئيس حزبكم السابق؟ ما عندي حتى علاقة معه. لا اتصال لا لقاء؟ نجم نتلاقى معه كما نقولوا جو في سالويه، هو سي اون بيرسوناليتي بوليتيك، أنا مواطن عادي كما يقولوا، هذه ثقافتي. كثر الحديث مؤخرا على لقاءات أو اتصالات مع الأمين العام لحزب الأفلان. هي الأمين العام تاع الحزب جبهة التحرير الوطني اللي راني مناضل في في الحزب، هي كي تكون دعوة من عند الأمين العام ولا دعوة من عند هيكل ما تاع جبهة التحرير الوطني، أنا مناضل ومنضبط لازم نستجيب. راك تقول أنك مناضل، لكن المواطن لما انتخبك كنت على رأس قائمة حرة، ألا ترون أنه هناك خيانة للشخص الذي انتخبكم؟ الكلام هذه تاع خيانة شو اكسكيوز دي تاع هي انا مانيش خاين، باسكو بابا الله يرحمه ما خانش البلاد هذه، وانا ما نجمش نخون هذه البلاد هذه، باسكو مواليه وجدودي ماتوا على البلاد هذه. دونك مام في وقت الثوره ورانا الحمد لله في استقلال، ما فيش خيانه. هي كاين حاجه واحده، كنت نمارس السياسه، مارست، شفت الاحزاب السياسيه، كنت في الحركه الشعبيه الجزائريه منذ 5 سنوات، وكنت ترأست المجلس البلدي الجزائر الوسطى. من بعد هناك مشكل اللي فصلني ما بين الحركه وماني ما تقنعتش، ما وليتش نتقنع بالبرنامج اللي كان طبقوا، ومام سي لو بروغرام تاعهم مليح مي ما كانش يطبق ميدانيا. دونك رحت جي ديفيي توت كيما يقولوا تيلي بارتي باش نبين باللي سيرتان لا بليبار ماشي تو لو موند، لا بليبار دي بارتي سي كو ما يدوش واجبهم. صح كاين برامج كاين شعارات، مي المنتخب تاعو ولا المناضل تاعو ما يديش واجبه في الميدان. واش درت؟ قلت بطاش هنا نشوف ولا خاين ولا حاجه واحده اخرى ولا ماشي خدام، جي ريسكي وما كامل الناس كامل كانت تقول سي با نورمال بطاش هذا مهبول كي راح انديبوندون. والحمد لله الشعب الجزائر الوسطى صوت عليا للاغلبيه الساحقه، وكبلديه الجزائر الوسطى انا الشعب اللي ينتخبك ربما يحبك انت لشخصك ولاعمالك. شكرا. خاص السياسه في البلديه هي تطبيق برنامج ولا ديري الخير في شعبك. هذه هي السياسه. ولا انتماء سياسي بقناعتي اللي راح تجيبها التحرير. نعم. اذا شكرا لك زميلتي حبيبه محمودي. شكرا للضيف الكريم عبد الحكيم بطاش رئيس بلديه الجزائر الوسطى. ربما رئيس بلديه الجزائر الوسطى يحمل الكثير من الافكار الايجابيه، نتمنى ان شاء الله تتعمم في بقيه